الدين والكرم وحنيف العلم والحكم نبي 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 يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج رسول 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 يا وفي العهد والزمام وحميد السعي والشيام أمين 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 آمين أمين آمين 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 يا رسول الله يا عندتنا يا إمام الأنبياء الأمنا خاتم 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 والفقير المحض معترف منه بالإفلاس والعدم رحيم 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 غير أن الفضل مرتقب من عظيم الفضل والكرم كريم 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 يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 نبي